السلام عليكم. للي يسألون انت ليش ما تنام بالليل؟ خويا شنام؟ اغطي راسي احتر، اطلع راسي ابرد، تجيني افكار ما ادري، يعني اذا خاصة اذا عندي مشكلة وارد انام، يا اخي اسوي لي فيلم ها طوله ها عرضه مدبلج هندي سينمانه، يعني تقعد براسي هنا افكار كارثة، يعني بالعباس افكار مال التصوير، الطاقة، الحيل كلها تجيني وقت النومة. تعال شي نومني يا اخي، هذا الحيل الصبح وين يروح؟ هسه انا بالليل ارد اشلع جبل، اشلع جبل وارد انام، هذا حيلي بالليل. بالنهار وينه؟ انا عكس الوادم اخوان، يعني انا اي شي بيه مو نظامي، كل شي بيه تعبان نفسيا، يعني انا لا تسموني بشر، انا حيوان كائن مفترس، لا انام بالليل لا اهود بالنهار، يعني كارثة سالفتي عويه. يا اخي احس روحي انا غريب، يعني انتم مثلي لو بس انا اعاني من هاي المشاكل. تحياتي للطيبين.